السلام عليكم، معاكم الزين كله. بسوي معاكم عصيدة الأصلية اللذيذة. كبتروا المقادير تنفعكم. أول شيء أحط كوبين من الطحين الأسمر وأبدأ أحمسهم على نار هادية لين يتغير لونهم بهالطريقة. بعدين أنخلهم عشان ما تتكتل معي. الطحين أحط عليه تقريبا كوب من الزيت الذرة واخلطهم عدل عشان هم ما تتكتل معاي لما أضيف الطحين بالماي الحار. أحط كوب ونص من السكر وأبدأ أكرمله على نار هادية لما يصير نفس ما أنتم شايفين الحين. عشان لا يحترق خليه على نار هادية. أصب عليه لتر من الماي الحار. أول شي تيبس معاش، بعدين تجانسون كلهم مع بعض وما راح يصير فيهم شيء. راح أحط عليهم هيل ناعم وزعفران ونص قالب الزبدة. بعدين الطحين اللي أنا خلطته مع الزيت راح أحطه وأخليهم يتجانسون مع بعض على نار هادية تصك معاك. وراح أقدمها مع البيض اللي راح أحط لكم مقاديره تسوونه، وسمنة، وأحطها بالسخان عشان تظل حارة، وعلينا على عيونكم بالعافية.